معكم حلقة جديدة وميس مايو ايزي انجلش. والنهاردة هنكمل مع بعض الوحدة الخامسة في كونكت بلس سنة تانية ابتدائي. اتمنى لو الفيديو عجبنا نعمل لايك وشير وسبسكرايب لو انت جديد معايا في القناة. سيب لكم رابط الحلقات اللي قبل كده ورابط الفيسبوك بتاعي لو حبيتوا تتواصلوا معايا بيكون اسهل واسرع. واليونت بتاعنا اسمه about trip، يعني رحلة على متن قارب. وكلمات أول جزء معانا عندنا رين فورست اللي هي الغابات المطيرة أو الغابات الموجودة في الأماكن الاستوائية. شارك يعني سمكة القرش. سي يعني بحر. مونكيز اللي هم القرود. insects الحشرات. desert يعني الصحراء. sand يعني رمل. وبينجوين يعني البطريق. mountain يعني جبل. valley اللي هو الوادي. cliff يعني منحدر صخري. sand dune يعني كثبان رملية. ليك يعني بحيرة. كيف كهف. ايلاند يعني جزيرة والاس سايلنت ما بتتنطقش. اويسز يعني واحة. جرو ينمو. ايس تلج. ليف يعيش. دراي جاف. اوشن يعني محيط. كينج فيشر نوع من انواع الطيور. هابيتاتس يعني مواطن طبيعية. سولت ووتر يعني مية مالحة. فريش ووتر يعني مية عذبة. بولر بيرز يعني الضببة القطبية. in the world يعني في العالم. انتراكتيك تاندرا يعني السهل القطبي الشمالي. home for يعني موطن لأنواع معينة. different يعني مختلف. تاندرا اللي هو السهل الجليدي. kinds of يعني أنواع من. the same يعني نفس الشيء. on holidays يعني في أجازة. وبيقول لنا study the following يعني ذاكر التالي. وندم قال لنا study the following يبقى حاجة مهمة. هنا بيعرفنا الكلمات الجديدة اللي علينا بالمعنى الأوضح. بيقول لنا it's very tall هو طويل جدا. it's next to the sea هو بيبقى بجوار البحر. وبين قوسين حاطط لنا الكليف اللي هو المنحدر الصخري اللي هو بيبقى عامل زي الجبل كده جنب البحر. نمبر 2 بيقول لنا it's a place in the desert هو مكان في الصحراء. there are trees and there is water في أشجار وفي مية وهي دي الواحة. بتبقى مكان في الصحراء موجود فيه أشجار ومية وبيبقى يعني جوه الصحراء، يعني مكان معين بس في الصحراء هو اللي بيبقى موجود فيه الحاجات دي. نمبر 3 بيقول لنا it's very big هو كبير جدا. you can climb it يعني تقدر تتسلقه. بين قوسين الماونتين اللي هو الجبل. نمبر 4 بيقول لنا it's a place in the sea هو مكان في البحر. there is water all around it في مية حواليه كله. وبين قوسين الايلاند اللي هي الجزيرة. والجزيرة دي بتبقى يعني زي مكان كده ينفع نقعد فيه حوالين البحر محاط بيه كله البحر من جميع الاتجاهات. نمبر 5 بيقول لنا you can swim here تقدر تعوم هنا. it isn't the sea and it isn't a river ده مش مية مش بحر ولا نهر لكن تقدر تعوم فيه. وبين قوسين كاتب لنا كلمة lake اللي هي البحيرة. وريدنج ليسون معانا ومكتوب جنبه student book page 72 يعني صفحة 72 في كتاب المدرسة. بيقول لنا there are lots of habitats in the world في مقاوي كتيرة في العالم. there are different هما مختلفة but they are homes for many kinds of animals and birds لكن هي بتعتبر مأوى أو مسكن للعديد من الحيوانات والطيور. الصور هنا مش متناسقة مع الكلام لأن هي المفروض ان هو بيرقم الصور بس أنا بقرأ لكم عشان الترجمة. نمبر 1 بيقول لنا the seas and oceans cover 71% of the earth البحار والمحيطات بيغطوا حوالي 71% من الكرة الأرضية. they have salt water هي بيبقى موجود فيها مياه مالحة. they are homes for very big animals هي بتعتبر مأوى للحيوانات الكبيرة جدا اللي هي الحيوانات البحرية. there are whales sharks and dolphins بيوجد فيها حيتان وقروش والدرافيل. there are lots of very small fish too وكمان في العديد من الأسماك الصغيرة أيضا. نمبر 2 بيقول لنا in the rainforest في الغابات المطيرة there are lots of trees and other plants في الكثير من الأشجار والنباتات الأخرى. it's often rainy and hot هي أحيانا بتكون ممطرة وحر. plants can grow very tall النباتات بتنمو
طويلة جدا. monkeys live in the trees. القرود بتعيش في الأشجار. there are lots of birds and insects. يوجد فيها العديد من الطيور والحشرات. Number 3 بيقول لنا in the desert في الصحراء it's hot هي بتكون حر. there isn't a lot of rain مفيش أمطار كتيرة. some animals live there في بعض الحيوانات بيعيشوا هناك. camels doesn't need to drink water every day الجمال ما بتحتاجش تشرب مية كل يوم. there are birds and snakes في طيور وتعابين. some snakes are the same color as the sand يعني بعض التعابين بيكونوا في نفس لون الرمل. نمبر 4 بيقول لنا tundra is a cold المكان أو السهل الجليدي ده بيكون بارد. dry habitat يعني بارد وجاف مأوى بارد وجاف. there is snow and ice يوجد فيه تلج وجليد. penguins and polar bears live in the Antarctic tundra يعني البطاريق والضبابة القطبية بيعيشوا في المكان ده. Number 5 بيقول لنا there are rivers in a lot of countries in the world في أنهار في بلاد كتيرة في العالم. they have fresh water بتبقى المية اللي فيها مية جارية. lots of animals live in river كثيرا من الحيوانات بيعيشوا في الأنهار. there are lots of fish birds and other animals يعني يوجد كمان العديد من الأسماك والطيور والحيوانات الأخرى. this bird is a kingfisher وده نوع من الطيور اللي بتعيش في الأنهار أو جنبها اللي هو kingfisher. في معنا سؤال underline على الأجزاء اللي قريناها بيقول لنا they are homes not big animals يعني هي تعتبر مساكن أو مأوى للحيوانات الكبيرة ومدينا at ولا for ولا in وطبعا homes for. we went not holiday احنا هناخد أجازة طبعا went on. Number 3 it's a place in the desert هو مكان في الصحراء. it's a or an هو ايه بقى يعني oasis ولا school ولا park اللي في الصحراء طبعا الoasis. Number 4 بيقول لنا there are lots of يوجد العديد من in the rainforest في الغابات المطيرة طبعا lots of trees العديد من الأشجار مش cars ولا books. Number 5 monkeys live not the trees القرود بتعيش في الأشجار طبعا in the trees. وسؤال rearrange بيقول لنا live rivers وfish وin يعني يعيش أنهار السمك يبقى السمك يعيش في الأنهار يبقى fish live in rivers. Number 2 dry جاف and it's hot حر يبقى it's hot and dry إنه حار وجاف. في سؤال read and match يعني اقرأ ووصل وبيقول لنا you can climb انت تقدر تتسلق. you can swim تقدر تعوم. a cliff اللي هو المنحدر الصخري. there is water around يوجد مياه حوالينه. طب الناحية التانية an island اللي هي الجزيرة ودي اللي بيوجد المياه حواليها يبقى number 4 there is water around an island يوجد مياه حوالين الجزيرة. is very tall ايه هو اللي بيكون طويل جدا طبعا a cliff is very tall. number 3 letter B. letter C بيقول لنا a mountain يعني الجبل وطبعا you can climb a mountain انت تقدر تتسلق الجبل. و letter D اللي هي in a lake يعني في البحيرة و you can swim in a lake تقدر تعوم في البحيرة. number 2 بلتر D. والجزء الثاني من الكلمات معانا كلمة plastic اللي هي بلاستيك. dirty حاجة مش نظيفة. beach اللي هو الشاطئ. pet يعني حيوان أليف يعني ينفع نربيه في بيتنا. vet الطبيب البيطري اللي هو بيعالج الحيوانات. food يعني طعام. yacht يعني يخت. ferry يعني عبارة. cruise ship يعني سفينة سياحية. canoe يعني القارب. rowing boat يعني قارب تجديف. و sailing boat يعني القارب الإبحار. dangerous يعني خطير. part of يعني جزء من. look after يعني يعتني بيه. trash اللي هي القمامة. learn about يعني يتعلم عن. plastic rubbish يعني قمامة من بلاستيك. good idea يعني فكرة جيدة. pollution اللي هو التلوث. beautiful يعني جميل. wild animals يعني الحيوانات البرية أو المتوحشة. because of يعني بسبب.
keep fit يعني يحافظ على اللياقة بتاعته. make sure يعني يتأكد. wildlife اللي هي الحياة البرية. disturb يعني يزعج. bad idea فكرة سيئة. exercise يعني يتدرب أو يتمرن. sick يعني مريض. و get into يعني يدخل. و vet يعني طبيب بيطري. و reading lesson page 75 بيقول لنا when plastic gets into the ocean لما المواد البلاستيكية بتدخل في المحيطات fish and birds eat it الطيور والأسماك بياكلوها. the seas and oceans are homes for lots of animals البحار والمحيطات دي بتعتبر مساكن للكثير من الحيوانات. but people can make the seas dirty and dangerous لكن الناس بيقدروا ان هم يخلوا البحار والمحيطات دي حاجة قذرة وخطيرة. بلاستيك رابش اللي هي القمامة البلاستيك makes beaches dirty بتخلي الشواطئ متسخة. بلاستيك رابش بتعمل ايه تاني؟ can make an island in a dirty part of an ocean بتقدر تخلي الجزيرة جزء متسخ من المحيط. birds and fish can be sick because of pollution in the water يعني الطيور والأسماك ممكن يمرضوا بسبب التلوث اللي بيبقى موجود في المية. الريدنج ليسون التاني عن البيتس الحيوانات الأليفة وبيدينا نصايح عنها. بيقول لنا pets need lots of exercise الحيوانات الأليفة بتحتاج تمرين كتير. you can keep fit too انت كمان تقدر تحافظ على اللياقة البدنية بتاعتها. make sure your pet has the right food and lots of water لازم تكون متأكد ان الحيوان الأليف اللي انت بتربيه عنده طعام الصحي وكثيرا من المية. look after your pet لازم تعتني بالحيوان الأليف بتاعك. if it is sick لو هو مريض you can take it to a vet تقدر تاخده توديه لطبيب بيطري. don't drop trash ما ترميش القمامة. it can make animals sick دي بتخلي الحيوانات مرضى. learn about animals اتعلم عن الحيوانات. what do they need اللي بيحتاجوه. where do they live أين بيعيشوا. don't disturb wild animal يعني ما تزعجش الحيوانات البرية. ومعانا reading lesson عن البوتس أو القوارب. بيقول لنا people use different kinds of boats to travel on rivers, seas and lakes يعني الناس بتستخدم أنواع مختلفة من المراكب علشان تسافر في الأنهار والبحار والبحيرات. You need to row a rowing boat it's hard work انت بتحتاج تقدف في مركب التقديف ودي مهمة صعبة. A sailing boat can go fast on a windy day مراكب الإبحار بتقدر تمشي بسرعة جدا في الأيام اللي فيها رياح. yachts are sometimes very big اليخوت أحيانا بتكون كبيرة جدا. ferries are also very big المعديات دايما بتكون كبيرة جدا. you can put cars and bikes on ferries انت تقدر تحط السيارات والدراجات في المعدية and travel to other countries وتسافر بيها في مدن أخرى. people take vacations on cruise ships lots of people visit the river Nile الناس كمان بتاخد اجازتها على السفن السياحية والعديد من الناس بيزوروا نهر النيل. وأسئلة underline وأول واحد بيقول لنا a canoe travels on القوارب بتسافر في ايه river ولا الساند ولا الماونتين طبعا في الريفرز. look not your pet يعني اعتني بالحيوان الأليف بتاعك وعندنا off و after و on طبعا look after يعني يعتني بيه. you need to انت بتحتاج انك تعمل ايه في الروينج بوت في مركب التجديف طبعا هي باينة من الاسم طبعا رو ولا روز ولا روينج الفرق بينهم ان كلمة to اللي هي need to لازم يجي وراها الفيرب في الانفينيتيف يبقى هختار رو بس. sick pets can go to the الحيوانات الأليفة المريضة ممكن نوديها لمين التيتشرز ولا الفيتس ولا البيكرز طبعا بنوديها للفيتس اللي هم الأطباء البيطريين. rubbish makes beaches القمامة بتخلي الشواطئ طبعا dirty لا clean ولا good. في سؤال الري arrange بيقول لنا wild don't disturb animals يعني يقصد بيه ان هو ما تزعجش الحيوانات البرية يبقى don't disturb wild animal. والquestion number 2 بيقول لنا fit keep you can يعني انت تقدر تحافظ على اللياقة البدنية تبقى you can keep fit.
والكويستشن اللي بعديه اللي هو look at pictures and complete with هنكمل بالكلمات اللي بين القوسين اللي هي sick مريض، food طعام، bad يعني سيء، give your pet هنعطي الحيوان الأليف بتاعنا طبعا نعطيه الفود، trash make animals sick القمامة بتجعل الحيوانات الأليفة بتاعتنا أو الحيوانات عموما مريضة. بكده نكون وصلنا لنهاية اليونت كله، خلصناه الحمد لله. اتمنى يكون الشرح فاتكم وعجبكم. يا ريت ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب لو انت جديد معايا في القناة، وهسيب لكم روابط الوحدات اللي قبل كده، وهسيب لكم رابط الفيسبوك بتاعي لو حبيتوا تتواصلوا معايا بيكون اسهل واسرع. واشوفكم في حلقة جديدة، ويلا باي باي.